اتدينت من رفيقي 200 درهم وقلت له عازمك على الكانتين beach. وصلت لقيت طلبات عاملين شغلة انك تتصور وتطلع صورتك AI. قالت لي قرب يسار، قربت يمين، رجعت يسار وابتسمت، قلت لها حبيتها. نقيت بيتزا لأطلع إيطالي، آخر شي هيك طلعت. كفيت الجولة تبعي لقيت سيارة عم يلونوا عليها، قلت لأرجيهم مواهبي، عطتني الريشة وباشرت. للأمانة كنت مستمتع، حتى كانوا عم يصوروني من كمية الإبداع اللي عملتها. خلصت التلوين لقيت لعبة ب30 درهم، بتزت 3 طابات لتربع، زدت طابة واحدة وحردت. لقيت محل البطيخ تبع الترند، قلت لازم جرب، طلبت واحدة ب46 درهم، حطها على الجبنة وحط شغلات ما عرفتها. شي على عيني. كفيت الجولة تبعي لقيت في حفل، طلعت على ال stage. Can I continue? I'm scared. This man will take my job. وعدته اني ما اخذ له شغله، مع اني اكتشفت انه عندي مواهب مخيفة بالطبخ. Together. أيوة. I love it. I like it. كفيت ابداع والجمهور مستمتع بمواهبي. اخر شي زقفوا لي وعطاني 98%، مع اني بستاهل 100%. Let's clap for him. Let's clap for him. 98%. رجعت على قد ما طبلت، لقيت ترند الشيبس، طلبت واحد ب44 درهم، حط البطاطا وخليته يدعمها بصوص ال ranch وحط فوقها شيبس. للأمانة شي على عيني، وهون تذكرت اني عازمه. رجعت لعند صديقي بعد ما صار عندي energy لطالبه بالثلاث علامات. Too much energy. I love you, bro. عبر لي عن محبته وخجلني، وختمت معه بأكونا ماتاتا. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. وختمت الجولة بأجواء رومانسية منسية، وآخر شي حاولت أقنع حالي إني مبسوط.